رجعت لكم فيديو جديد vlog. كاميرا خززت بردت. OK شباب، اليوم عندنا vlog خفيف نظيف، مش نمشيو المول صفاقس حل اليوم الافتتاح ان شاء الله. صراحة باش نمشيو نكتشفوا المكان ونراو البلاصة اش قداش كبرها، كيفاش البلاصه، شنو هما البوتيكات الموجودين، شنو فما شنو ما فماش، هل يمكن اليوم افتتاحيه، يمكن يعملوا شي فعاليه. باش نمشيو نكتشفوا مع بعضنا. ما تنساوناش ال like والاشتراك وخلينا نبداو المشية نتاعنا. اما سمعت اليوم فما اضراب نتاع التاكسيات وخلونا نذهب. استنى لحظة لحظه، انت غاد ما زلت ما عملتش like، ماكش حاشم مع روحك باش تعمل like واشتراك. نحكي معاك، نحكي معاك، ماكش ناوي تعمل like؟ ها تحب لي توا قرابة يجي نص ساعة ماشي. هذه اقسم بالله يا رجال الموتور والكرهبة نعمة ونقمة فرد وقت. اما السقينة الحمد لله نعمة من عند ربي، ما عمرها ما تكون نقمة، فهمتوني؟ donc يا رجال باش نتعدى من بلاصة، انا عندي فوبيا الاولاد، تعرفوا اللي فوبيا الاولى هي العناكب، الفوبيا الثانية الكلاب. يا رجال اقسم بالله لا تكلمه لا يكلمك، يغزر لك يعطيك تشحيره، والتشحيره هذيك فيها مصيبه، فهمتني؟ فيها فما مصيبه، يعني فوات تشحر لك وقف وعطاه ضربه هكا براسه، عرف روحك تحندرت، عارف روحه مش يعطيها تنبيحه، يجيبوا ولاد الحومه الكل ومن بعد يتلموا عليك. وشده يا رجال Subway Surfer. لا باه يا رب يستر، يا رب يا رب يستر، يا رب يستر، ما نلقاش كلاب. اقسم بالله يا رجال النحشه كان مش نلقى كلاب. donc باش نخرجوا الكيس الرئيسي، سهل الله فيما هو صعيب. بالنسبة للعباد تقول لي شبيك تلهث، اول حاجة بصحتي، ثاني حاجة نتكيف برشا. c'est bon وصلت لك المعلومة. حاليا توا قدام صفاقس مول، ما شاء الله وتبارك الله، ما شاء الله وتبارك الله. كيما شفتوا الساعة شوية في الفيديو القصير، شفتوا كمية الكبر ما شاء الله. ما نعرفش ال rentrée من اما بلاصة، من هون من فم من غاد. OK اشر بيده، ما شاء الله على العباد، ما شاء الله حلو ياسر. باه حاليا توا بلاصة مبشرة بالخير، مزيانة نفسيا فيها مزيانه بالحق. البلاصة معناها مشرة كما يقولوا، تشوفوا رايا. السؤال المطروح تقول مني والله بالرسمي لا لا بركة نسألوه، اقسم بالله لا اعرف. السلام عليكم، على عينكم، تدخل منين؟ من فما على عينك. باه يظهر لي ناخذ تاكسي اخر باش ندخل، عرفت؟ لازمني تاكسي باش نجي لنا وتاكسي باش ندخل. ما يقولوليش ممنوع يا ربي. شبيه معتصمين لنا؟ يظهر لي معتصمين، مش ناويين يدخلوا ولا مش ناويين يحلوا. خلينا نفهموا ونمشي نسالوا ونفنكسوا نرى واش فما واش ما فماش. السلام عليكم. السلام. شبيه معتصمين مش ناويين يحلوا؟ يحلوا العشرة فعلا. عليه العشرة. يا اخي انا نحب الصباح، ايش عملنا فيه؟ كنت مفرفر انت. كنت مفرفر، يعطيك الصحة. لا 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 الله. تعبول هكا. صحيت عليك نور. لازم نمشي نصب شوية. دخل من هنا ماشي من هوني. يدخلوا لي عندهم اخوانك. ايوه الشخصيات. اي باهي. لا قال لك يدخلوا لي عندهم شخصيات، سمعتوها هذه؟ بسيس احنا. باهي. باهي كملوا يدخلوا الشخصيات من بعد ندخلوا احنا. واخيرا باش ندخلوا. ولي بوم بروم بروم بوم بروم. Point de rassemblement، ما فهمتش نقطة اجتماع معناها. مش من ام فايدة انا ال plaque هذه. شنو معناها اللي يكتبوا لنا في الكومنتات اللي يفهم؟ انا ما بفهمش فرنسي، اخوات مش صعب انا فرنسي. امشي يسار، إيه. يسار يسار، امشي يسار، امشي يسار. تفضل. إيه. الله يبارك لك. يضر لي عطيت عليه، قال لك سي كان على اليمين. معليش خرجوا محمد نصار زعما معليش. واخيرا وصلنا للمول ثبات. شبيه ال lumière مش عاجبتني. ما شاء الله تبارك الله، مول كبيرة برشا. ما فما ريحه حاجة جديده، عرفتها كان ريحه حاجة جديدة بالرسمي ولا لا؟ ريحه باهيه، عرفتها كي تكشتي حاجة تلقاها. اما السؤال المطروح انه ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله، زاد نشمني ريحه برشا فلوس، فهمتوني؟ ريحه اغنياء، ريحه جديدة هذه. اي vision فما coming soon، اما تو يعملوا bêta، version bêta جديده. اش بيهم الاكسبوز؟ ما فهمتش بها لحظه. بسم الله ما شاء الله تبارك الله، اول مرة ما على فما استراحات، نقصد معناها بلاصة تقعد ولا سخير ستاربكس، فناك فناك جوي فناك، لا فناك جوي انا هذه. هتا نرجع لها فناك، هتا نرجع لها، هتا نرجع لها، هتا نرجع لها. اقسم بالله ماركات عالمية يا رجال. وكما قلت لكم ديما تذكروا فاز، فما ريحه نتاع حاجة جديده، عرفتوا؟ ريحه جنبي، ريحه اغنياء. فهمتش فيني حكيتي على الكلمة هذه، انا ما نعرفش خاطر تسمعوا فيا ولا باليتو. هذه ماركة عمري ما سمعت منها، حصان مكبري سمي باليتو يو هذه نعرفها نتاع ماكله. هو الامور نتاع الماكلة نعرفهم راهو كي تجي تشوف، فهمتوني؟ اما زين وعين بورشكا معروفه، لا حتى نراو زراء مش فما واحده، فما يا اخي على كيف فمكم انتم واخدين زوز نبر انا الاولاد هوني جاي نتنمر جاي نعمل. للوهلة الأولى تقول راس المربع هذا باش يخطف لي كاميرا شوك، عطاك النظرة. لا لا ولد حومتي نعرفه صاحبي. في ربع ساعة تنمر، عرفت؟ شنو يمك انت منين طلعت لي؟ هاي تنمر معايا تنمر. مروح ولا مع شكون ولا؟ ما بنت كلاسك. عسلامة اختي الغالية، لاباس عليك؟ امورك طيبة؟ برا خويا سيس روح برا. نمر وحدي وبرا ما يزالش. براس امك نعم نزلك سؤال، توا زرا فمو زرا هون على كيف فمهم شارين زوز بوتيكات؟ والله ما نعرف. شنو؟ ولا ما سمعتش. زرا انت معهم. هيا باهي هيا باهي هيا باهي هيا باهي باهي هيا باهي هيا باهي. تعرفوا السقليبية؟ هيا باهي صحيح. ما قال لك زرا نتاع معون وزرا نتاع دبش. هيا باهي هيا باهي. هو باش نطلعوا لفوق. باهي. هذا مازال اليويو ما تحلش، يمكن باش نحلوا نهار اخر. باهي. الاسانسور بالنسبة لبنت ما تعرفش تطلع اسانسور، باش نعطيكم tutoriel في الخف. تجيو لهكا تعطيوها الفايبه كيما هكا وتطلع، تو سهلة الحكاية ما فيها حتى شيء. توا هي الحكاية الكل في هذه، فهمتني؟ اللي انا صغير نقول باش يجبدني، باش ياكلني، باش يجبدني، باش ياكلني. لا لا ما ياكلكش، ما ياكلكش، ما تخافوش الولاد. اقوى transaction. اما الضوء ما فهمتش بي امه يسوق امه على الزحمة. بشوفوا فاز هذه، شوفوا شوفوا. شنو هي رايكم؟ هذيك نسميها هوب سينما. باهي الفوق فما عايشه، مش عايشه طفله، معناها عايشه بوتيك مش طفله، مخكم كيف الكلام. باهي عايشه هذه شنو تعمل عايشه؟ عايشه هذه ما شاء الله تبارك الله مزيان نتاع ماكله، باهي حلو ما شاء الله. حتى هذه مادام رقيق على الاخير شكون ما يعرفهاش. باهي هوني فما بوتيكات نتاع دبش. بوتيكات نتاع دبش، فما les boutiques، فما هيومان، فما ايلي، فما كونتاكت ولا كونلاكت، اي كونتاكت خاطر ال مش ضارب الباهي. حسيت ندرك كيفاه هيك الدي الاخرانية قبل. باه هوني فما كاريزما، فهمت؟ جينا الكاريزما ولات في الدبش هي بالرسمي باش يعطي كاريزما معناها اللي ما تعرفش. هذه شنو؟ هذه زينة؟ وين زينة؟ سيليو. ولا مريتها. امي هو على زارة، تقول لها سلام تقول لك زارة. المهم جينا زارة عندهم 3 ولا 4 بوتيكات لنا ما شاء الله. اكزيست. شنو اللي كوبير عاد تعرفوه بانه ممكن كي نقول لكم لو كوبير باش تقولوا شنو هي الماركة هذه، انا باش نوريكم اللوجو باش تعرفوها directement، انا باش تعدوا بجنبها وكبتيو اللوجو. 1908 من قبل الحرب العالمية الاولى، قلت لكم راي من عهد الحرب العالمية، مش نكذب عليكم. باهي مازالوا نتاع des costumes نتاع عرس ما شاء الله تبارك الله. فما باتو با شكون؟ باتون روج what the fuck باتون روج. مع احتراماتي للماركات مش بيها اساميهم هكا. سيبوها شوية، يزي من وجهي نهار طول وانتم تراو في وجهي. هذيك عايشه اللي قلت لكم عليها هذه. توا بالصيفه هيا ناكلوا توا. والله nice créatif، برجولية créatif الاسم نتاعهم ما شاء الله، بالرسمي créatif، والله اهنيهم على الاسم. انا ماني يا ارحم امك اعمل focus، والله ما نمشي نقولها لهم الكلمه، هي والله لاني حاشم، انا انسان sociable. هاي والله لما نقولها لهم الكلمه، يعطيهم الصحه. السلام عليكم، السلام عليكم، السلام. خويا انا جيت حبيت نقول لك كلمة برك، نهنيكم على الاسم، يعطيكم الصحه، والله créatif. قلت انا فميكا، قلت والله لما والله يحلو، يعطيكم الصحه. عرفت نعرف في توا شنو اللي توا بعد لقيت ناكلوا، هيا تاكلوا توا. والله يعطيكم الصحه، برافو، والله يعطيكم الصحه. بعد نمشي نعمل دوره بعد السهرة. يا رجال ما عنديش فلوس، سوق امه، عرفت؟ نرجع لك امك. لاباس لاباس، تو تصب فلوس اليوتيوب تو نمشيو ان شاء الله باذن الله. هوني عندنا parfumerie باهي، طب فوق بنكه في وسط واحد، what indoor. زملاء يخدموا، ما يسالش، زملاء يخدموا، خلي ربي يعينك، ربي يعينك. يا باهي، انا نجي لهنا، انت ايش تعمل لهنا؟ انت مش زميل، انت اكثر من زميل، انت زميل premium. عرفتوها الاولاد؟ هذا انسان عطاني كلمه، ما باش نفضحك، انا عطاني كلمة وتو نصوروا تو نعملوا تو. يا صاحبي كلمتنيش. احلف والله، حل تليفون. كلمتني كان وانا في تونس. اي والله بالرسمي. كلمتني كان وانا في تونس. اي استر خاطر. لا راني تو في السويق، جيت البارح. سي رجعت. راني في السويق. اسمع، هو عبد هذاك الله يرحم والديه، سايك اللي زو تبدا ريت نحس روحي، عرفتك ال silhouette. تعبتني. عملها ياسر، عمل ياسر. بعد تو هو عدلها لي الله يرحمه. لحظة نرجع لكم نعدلوا ونرجع. ايوه تو كملت، ريت صحيبي نكملوا شوية. باهي هوني حلوا بنك، هاكم رجال اعمال ما شاء الله تبارك الله، ورايا في بلادنا. قلت لكم راي فما ريحه فلوس ولا قلت لكم ولا؟ باهي هون عندنا Tuttosport، ما شاء الله تبارك الله. باهي نمشيو اللي بعده، عندنا LC Waikiki. LC Waikiki عاد قصة حب هذيك LC Waikiki، والله قصة حب. تعرفوا علاش قصة حب؟ خاطر اول مرة في اهلا خويا، السلام عليكم. حالك؟ ديكاتلون هذه الاولاد عندهم كرتابه ب 10000، اقسم بالله الشعب التونسي ما شاء الله الكل عندهم منها. ما عادش كان لازم ندخل نصور بالكاميرا ولا نصور واحد. السلام عليكم. جيت عسلامة، ça va، مرحبا، نعم بيك دوره في ساعة. جيت نتنمر عليكم وخارج، ما يسالش؟ ما يسالش، مرحبا ولد الدار. عجبني. باهي هيك الكرتابله نتاع 10000 اللي شطر تونس واخذينها وين هي؟ هيا هذيك هي، هزني ليها. هيا. الله يبارك لك. عندنا الالوان الكل. وصار فيها الوانها. bien sûr. الاولاد فيها حتى ال fleuri زاد. هذه مستحيل باش تلقى واحد في حومتك ولا ولد حومتك ما عندوش منها. هذه صعيب شوية خاطر هذه بالله فهمني علاش العباد ياخذوا فيها بالرسمي سؤال. على خاطرها مزيان، تهز برشا حاجات. déjà اغسل ال volume ها. اول magasin. اول magasin في تونس، terrain في وسط ال magasin. شو terrain في وسط ال magasin؟ terrain في وسط ال magasin. اما ها oui كيفاش؟ ما ترايش. عسلامة، مرحبا بيك، عايش. هذا terrain. باهي terrain هاي. هاي بالرسمي. والله terrain اللي نلعبوا فيه كورة. تلعب في كورة، basket، volley، ادخل. هاي ما شاء الله تبارك الله. هاي تفضل. اي والله لهم هذا العالم تاع ال Champions League. اي عالم Champions League، اقسم بالله league موجودة بس ال champion مش موجود. انت ال champion. لا مانيش كورة حمراء صفراء. واش. السلام عليكم شباب، الله يعينكم. اذا كان مش تجيبها تحط like، اذا كان مش تجيبها تحط اشتراك، لازم تحط حاجة. هذا الشورت هذاك هو خارج الحركات هذوما هي ما امريكا. لا هذه الاولاد لازم نتدرب شوية، لحظة شوية. شوفوا من هوني بسم الله. يا رجال من امي فايده، يا رجال اقسم بالله يا ناكبه. يا رجال من امي فايده، ساعة ضرب الراجل في الشمس وانا ما جبت حتى الكره. شنو الدنيا؟ والله فما برشا عباد يحبوا يخرجوا الطفولة نتاعهم، ما نعرفش نمشيو نخرجوا الطفولة نتاعنا حتى احنا ولا. اوه اوه قروسنا الاولاد، لا والله فما طفولة يا رجال، لازم نخرج الطفولة اللي في وسطي انا. السلام عليكم جماعة. لا لازم نخرج الطفولة اللي داخلي انا، لازم. والله اقسم بالله ريتك حرومه، هوكا حرومه قاعد متعلق، هوكا حرومه ريتوه. لا هو الولاد حرومه قاعد متعلق، مش هيجي في الصنادع هذا. نقول لكم انا وين، لحظة بركة. انا بالطبيعة الكابتن في بالي، استنى لحظه. لا هذا مش حرومه هذا. استنى الساعة شوية ريتو انا، استنى. هوكا هنا ريتو هيك انا إيه، قانوني كما قاعدين تشوفوا الكل الاكثرية فما. يا اخونا ça va، لاباس عليكم؟ الطيبة مشعني، عرفت علاش مشعني؟ خاطر قعدت مركز عليك البلاصه، نستنى فما حاجة باش تخرج من هيك البلاصة، بقى لي واحد يدع. اقسم بالله خرج امي يا رجل. فما سفينة صغيرونه، هذه سفينة نجيب فيها حرومه يلعب فيها. هذه تشبيني على حرومه انا اقسم بالله. هو اللوت يا الاولاد، هو حروماني لقيت لوت انا. اللوت موجود. نص لا ما نجمش نهزو، اما اللوت لوت، فما اللوت. فما لا مزيانه البر، اما نديرها تبع لشكون؟ تبع ال plombier، تبع لشكون زعما؟ هاك اشتر لفه، عمل الحلة نتاعو اشتر لفه، عرفتها؟ اما نعرفش علاش. ولا اشتر لفه بالرسمي كريتوها. معناها هما يعملوا كسكروتات اشتر لفه، وزاد حطوا البوتيك نتاعهم اشتر لفه، فهمتني؟ معناها حلوا في اشتر. انتوا عجبتك الفازة؟ حلوة. مساء نتنمر على البوتيكات. هاي كيف سهل الله. لا هي فما طنطا. هو ton اما double tonne، فهمت؟ طن. نظر لي apparemment الاكثر مبيعا عندهم. ما تلقاش ما الطن، برا امشي ما تلقاش الطن. استنى نعم بوك الكلبة مارغريتا وندير طن خاطر فيهم الطن. هذا ما ناخذوش كي يعطيني بلاش، مقاطع امهم يا رجال. بالرسمي. شنو هذه؟ باريستا. باريستا نعرف لعبه اسمها باريستا، والله لعبه اسمها باريستا مش نفضلك. هو شنو الباريستا؟ هو البرميل، معناها احنا نسميها هي باريستا. هي مانيش ليا من كان، لا ما كانش والله ما كان، عمره ما يجي يكون زاد. والله اسمه من كان، والله اسامي اقسم بالله. شنو كان ينظف فيها؟ كنت نخدم فيه، كنت انا نظفت. والله نخدم على روحك، لا خدمة عندي نرفع لك قبعه، اما نحكي لك على الاسامي نتاع البوتيكات. هذه الدور هيك ستوريا فميكا. هاي اوكي ستوري. زيد اشتغل لفه على الستوري. لا كي لفه كاملة اقسم بالله ما تلفتش اصلا. لا كملنا الدورة مزيانه. هاي بلشوا امي بال publicité في انستغرام، اقسم بالله تو 3 ايام يجيوني في ال publicité، ما عادش انتم يجيكم ولا في صفاقس خاصة. باهي بقيت باهي شنو اخر فما اخر؟ باهي هبو بالله برس امك تو هذا جاه ربي هبو شي بيه هذا هبو يبيع فازات نتاع الدجاج. باهي هبو والله هبو مش نفضل. باهي واش عندنا اخر؟ عندنا بنة شكون؟ شمي لا جرين coffee shop. اوكي ستوريا معروفة هذيك. corn dog هاي ياسر لا باهي كما قاعدين تشوفوا رانا ما شاء الله تبارك الله. ما نحبش نصور خاطر العباد. فما عباد قالوا باش يحلوا pâté، والله اعلم ما نعرفش est-ce que pâté est-ce que الله اعلم، مازلنا ما نعرفوش. على ما اظن كاهو هذايا الدور الثاني اللي هو ثاني طاق، ال étage الثاني كملناه. قداش هي؟ ارك شيكور. هذه نتاع décoration نتاع فازير. لا حتى هذه مكان اغنياء واضحة ما شاء الله، مكان اغنياء ماهيش نتاع انت باش تعرف باش تفهم انت البلاصة هذه برك. قلت لك مكان اغنياء. اذا كان نسالوا على حاجة مش يقول لي من 3 ملايين الفوق، ناكد لك. استنى لحظة نقول لك. لا والله ب 24000 الطاولة، اما هي الطاولة تليفوني اكبر منها، عرفتها. شنو البلاصة؟ مانيش من الساعة نهم نعرف شنو est-ce que للعاميه. هون يضر لي فما المراحيض وانتم بكرامة. كلكم تاع اغنياء الاولاد، مانيش نكذب. شوف الممر هذايا حتى الخريه هبطها دوري، عرفتها. لا هذه نتاع السمستر، لا نتاع الرجال، هذه نتاع الرجال. ما شاء الله. السلام عليكم، الله يعينك لله. باهي. شنو اللي داخل نوريكم في التواليت؟ انا شنو فيني قاعد نعمل لك؟ انا لعبت فرحانين بالمول باش يعملوا shopping، انا فرحان باش نتنمر، فرحان باش نخرج الكبت نتاع التنمر اللي فيها، عرفت؟ ما زلت نتنمر شيء يا اخي، اقسم بالله اقسم بالله تو في اللحظة هذه قلت اسمع، ريت التواليت ما شاء الله، تواليت غنية خريط، شي مش تهبط مرة، تهبط كان دوري، ريت عندي داخل تهبط دوري، ما تهبطيش عادية. برا خويا كمل كمل. هون وصلنا لنهاية الفيديو، كان عجبكم فيديو تحبوا نعملوا فيديو اخر بتاع تنمر الجزء الثاني، الكاميرا باش تتملا وباش يتسكر الكاميرا. اشوفكم في امان الله، تسمعونا على الفقير ومع السلامة. Man, I've been fearless, I let 'em feel this, you know it's spit it, no cap when I kill this. I'm better hit 'em with the rest, let 'em hear this. Where this war tour better be a field trip.